شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم جبت لكم فيس نسخة ثانية، مثل ما قاعد تشوفون. هاي واحدة، لا هسه تقولون هيك كذب، خلينا نشوفكم الثانية. هاي منا مثل ما تشوفون، هذا فيس واحد وهذا الفيس الثاني، فيسبوك. طبعا النسخة الثانية تفتحون صفحة ثانية. طبعا انا نشرت فيديو سابق يتحدث عن فتح كثير من صفحات الفيسبوك على جوالك، فاليوم قصدي غير شيء. طبعا برنامج ثاني للفيسبوك، طبعا هي نسخة ثانية. طبعا هي حنزل لكم الرابط اسفل الفيديو، وان شاء الله يعجبكم شرحي. طبعا هو نفس الشيء عادي، بس اصدار قديم. تسجل هاي، بعدين انتم تسجلون البريد الالكتروني وكلمة السر وكل شيء ماكو، يفتح لكم بشكل طبيعي. ان شاء الله عجبتكم شرحي، لا تنسون اللايك والاشتراك، وطبعا اكيد اكيد حخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. شكرا لحسن المتابعة.